مغنى حلو بس بكي كثير، يعني كنت عم تبكي كثير بالمغنى. حالك مثل عباس. أفورت. ها؟ أفورت. over over يعني. حسيت حالك يعني. حسيت حالي. انا grimace، ال grimace البكي بعيونك، الزعل، انت اصلا عندك هذا الوجه الزعلان، انت عندك ايه ربنا خلقك اياه حلو، بس وقت تصير grimace شوي زيادة over بتصير ثقيل، يعني بتصير عم بيطلع فيك متضايق معك، عم يعني عم بحس معك غنية، بس شايفك مزعوج لانه انت كثير عندك عيونك بيزعج. حسيتها اكثر من اللازم. ايه برافو عليك. فانا بدي اقول لك شغله ايهاب، حلو مغنى، كان في احساس حلو وشجن حلو، كان في بكي زيادة عن اللزوم بالمغنى وعرب زيادة. okay. ما في قصص فيك مرقها بلا عرب، بس حكينا قبل في تقدم ولا في تاخر؟ ايه اكيد في تقدم، بس انا بحبك ايهاب، انت انسان رايق على المسرح، عندك شجن بصوتك، في خامتك حلوة، بس ناقص اللي هو تقريبا ناقص عند الكل، بس كمان عندك لازم يكون ناقص كثير. منك daring، منك جريء. مرتضى منه جريء، مرتضى بيلعب ظهره على الحيط بسموه، يعني بيوقف ظهره للحيط على طول، يعني بيلعبها safe على طول. شو بيقولوا؟ معدة. شو؟ باللطوه. يعني انه يعني بيلعبها منه daring مثل هيدي، منه daring مثل مروان، يعني بجرب يعمل شيء جديد. مرتضى انت اللي عملته هو غنيت عادي جدا بوقت ما بيأذيك هذا الشيء، بس ما بيضرك كمان، يعني ما بيقدمك، sorry، ما بيأذيك بس ما بيقدمك. انا بالنسبة لي وقوف المحل يعني مثل واحد ميت، انا بالنسبة لي يعني انا شخصيا مثل واحد انه اضبط يمشي ابطأ، ريتمه يكون بطيء بس ما يوقف. انت واقف محل واحد مرتضى، بدي منك بس انه تشتغل على موضوع انك تتقدم. اللي غنيته حلو safe، هذا لونك وهي موسيقتك يعني موسيقتكم، يعني المفروض تكون عم تبدع فيها، عم بتحسسني اياها اكثر، ما حسيتها منك. For me it wasn't a good performance، ما كان the performance، كنت عم تلعبها عادية جدا، يعني اداء عادي، مغنى عادي. بدنا شيء زيادة، بدك تحرك فينا شيء ما عم بتحركه، بدك تزيد شيء على الغنية، بدك ما بعرف. في اغاني خيي فولكلور عراقي بتقتل، يعني بتقتل عادي، كلنا مأثرين فيهم بنسمعهم.